احط ورقه قدام الثانيه ورقه ثانيه. قال لي تاني رمادي. رمادي البدله اللي انا لابسها. نجرب نشوف الكومنتس. السلام عليكم، اخباركم ايه؟ يمكن فيديو النهارده مهم جدا، مش بس لانه بيضيف معلومات لناس كتير، بس الحقيقه لانه بيجاوب على اسئلتكم واستفساراتكم اللي جات لي على قناه اليوتيوب او على الفيسبوك. فيديو النهارده بيتكلم عن دور التكنولوجيا في حياه الاشخاص ذوي الاعاقه. اسئله كتير من قبيل: انت ازاي بتستعمل موبايل لوحدك رغم انك كفيف؟ انت ازاي بتستعمل الكمبيوتر؟ ازاي بتقرا وتكتب وحصلت على سات الماجستير والدكتوراه؟ افتراضات زي اكيد حد بيساعدك، اكيد مراتك بترد على التعليقات، اكيد كذا واكيد كذا. والحقيقه لا، انا بقدر ارد على تعليقاتكم لوحدي، بقدر ان انا احصل على الدرجات العلميه لوحدي، وبقدر ان انا اعتمد على كل ده بس من خلال التكنولوجيا. التكنولوجيا مهمه جدا للاشخاص ذوي الاعاقه، اكتر من اهميتها في رايي للاشخاص اللي ما عندهمش اعاقه. فيديو النهارده فيه تجارب كتيره قوي، افكار جديده متهيألي ناس كتيره ما شافتهاش، ان شاء الله تكون ممتعه بالنسبه لكم. يلا بينا نشوف. زي ما قلنا، لو التكنولوجيا ليها دور كبير في حياة كل الناس، فهي في الحقيقة ليها دور أكبر كتير جدا في حياة الأشخاص اللي عندهم إعاقة. هي بتساعدهم إن هم يعيشوا حياتهم باستقلال، يشتغلوا، يتعلموا، يلعبوا رياضة، ويمارسوا كل أنشطتهم الحياتية المختلفة. ويمكن ما لقيتش أحسن الحقيقة من صديقي العزيز وزميلي خالد حنفي. طبعا هو نائب كبير في البرلمان، راجل يعني ذو حيثية كبيرة، بس أنا الحقيقة هنا بستضيفه عشان هو بيحب التكنولوجيا جدا. هي بالنسبة له يعني مجال شيق، هو بيحب يدور ويسأل، ودايما الاقي عنده الجديد، ودايما مرجع بصراحه كلنا نقعد نساله ونتعامل مع الحاجه دي ازاي. فهو مش بس بيستعمل التكنولوجيا كوسيله انه يؤدي بيها شغله او يعلم بيها، ولكن بيحب يدور دايما وينقب عن الجديد. منورنا يا باشا، ايه الاخبار؟ الحمد لله تمام. قول لي التكنولوجيا بتمثل ايه بالنسبه لك؟ لا، هي بتمثل حاجه مهمه جدا في حياتي انا شخصيا، لان تقريبا النهارده اقدر اقول ان بسبب التقنيات اللي موجوده النهارده واللي بتتطور بشكل متسارع جدا في مجال التقنيات المساعده لذوي الاعاقه، اعتقد ان انت ممكن تشعر بالاستقلاليه بنسبه كبيره. يعني بتقدر تعمل ايه بالتكنولوجيا؟ انا هضرب امثله بحاجات بسيطه، يعني مثلا وريني يعني بس هتفرجنا يعني هنضرب امثله وهنوري الناس. هقول مثلا ان انت النهارده محتاج تقرا كتاب، بقى في النهارده الاوديو بوكس، بقى في النهارده ان البرامج بتعمل سكان لاي دوكيومنت حتى لو باللغه العربيه، ودي يمكن كانت مشكله بتقابل ناس كتير لغايه يمكن سنتين ثلاثه فاتوا، مش هقول 5-6 سنين كمان. في التسعينات يمكن بنسجل بقى بالووكمان، وبعدين نفرغ التسجيل ده بقى بطريقه برايل مثلا ونحاول نلخصه، وبعدين نرجع نسجل تاني على نفس دي مسألة كانت بتاخد وقت كبير جدا، وساعات الدكتور بتاع الجامعة ما كانش يرضى يخلينا نسجل. كان عندنا تفاصيل زيادة الحقيقة كتير قوي احنا بنعملها عشان نوصل للمستوى اللي الطالب اللي ما عندوش إعاقة بيذاكر فيه، لكن الموضوع اتطور كتير طبعا دلوقتي. لا، النهارده الموضوع اختلف تماما، يعني احنا بنتكلم طبعا في مسافه زمنيه طويله حوالي 30 سنه تقريبا. زي ان انا النهارده عندي برامج على الموبايل النهارده الناس كلها ماسكاه في ايديها، برامج بتعمل حاجات كتيره جدا، بتتعرف على العمله، بتتعرف حتى على الكتاب، القرايه. لو طب اتفرجنا على الموبايل كده تمام، احنا ممكن دلوقتي نحاول نتعرف على العمله من خلال الموبايل. طبعا الموبايل الايفون اللي معايا في قارئ للشاشه اسمه فويس اوفر، ده بيقوم بتحويل الشاشه لشكل او لوسيله تتناسب مع الاعاقه البصريه. طبعا في باسورد احنا فتحناها، بنوصل بايماءات معينه لاجزاء الشاشه عموما. انا عايز اوصل لبرنامج اسمه كاش ريدر. البرنامج ده بيتعرف على العمله بتاعتنا. اهو كاش ريدر، افتحه اهو. هو بيقول لي انه بيتعرف على العمله المصريه. هنحط قدامه هي ورقه 200 اهي 200 جنيه. هحط ورقه قدام الثانيه ورقه ثانيه 10 اهو. قال لي 10. اذا هو كده ببساطه انا بقدر اعرف الفلوس اللي معايا وبسرعه جدا، مش محتاج بقى ان انا القط صوره للعمله، لا، مجرد ما بحطها تحت الكاميرا بيروح بيقول لي العمله دي. وفي ابلكيشنز ثانيه طبعا على التليفون بتساعدنا ان احنا نعرف الالوان. في ابلكيشنز بتعرف الالوان برضه ممكن نجيبها. البرنامج ده اسمه فايا اوبت ديلي. البرنامج ده فيه بعض اهو، في امكانيه التعرف على حاله الجو، تعرف الالوان، وفي متعرف الوان. ده اللي هنفتحه هو مجرد برضه ما الكاميرا بتروح. رمادي. رمادي البدله اللي انا لابسها، حتى ايدي اهو
بني تكنولوجيا. فيعني والبرنامج ده الحقيقه يمكن من ادق البرامج. في برامج بتقرا المستندات، في برنامج مشهور جدا اسمه انفيجن. البرنامج ده بوجهه مثلا ممكن افتح الكتاب ونقرا كده بعض الكلمات منه، هنعرف الكتاب ده بيتكلم عن ايه. البرنامج ده بيصور الصفحه، ومن خلال تصوير الصفحه هو بيسحبها عنده وبيترجمها، بيحولها من صوره الى صوت. ده صحيح. هو في طريقتين الحقيقه، في طريقه التصوير اللي انت قلتها، وفي طريقه تانية انه مجرد ما انت بتوجه الكاميرا على المستند نفسه او على الكتاب نفسه بيعمل له مسح ويطلع الكلام اللي مكتوب قدامه بالظبط. يعني انت لو شلت ورقه وحطيت ورقه تانية يبتدي يحللها على طول. ويمكن هي دي الطريقه اللي انا كنت اعتمد عليها وانا بقرا التعليقات بتاعت حضراتكم الجميله اللي كانت بتجيلي على اليوتيوب، سواء كانت بالعربي او الانجليزي، زي ما هنشوف دلوقتي مثلا. فهنا بقدر اعرف السبسكرايبرز، كم واحد عاملين سبسكرايب على القناه. نتمنى طبعا ان السبسكريبشنز تزيد جدا. وهنا بنسمع اسامي الفيديوز زي الكفيف بيحلم ازاي، الكفيف بيشوف الالوان ازاي. فدايما باستخدام البرامج الناطقه اللي على التليفونات بنقدر ان احنا او على الكمبيوتر بنقدر نعمل كده زي ما هنشوف دلوقتي مثلا. دي اسامي الفيديوهات. الكفيف بيحلم ازاي، الكفيف بيشوف الالوان ازاي، العصايه اللي بيشوف بيها الكفيف، وهكذا. كمان ممكن نشوف الكومنتس، نجرب نشوف الكومنتس. ياسمين محمد مثلا بتقول محتواك جميل جدا، شكرا جزيلا طبعا. وبالطريقه دي انا اقدر ان انا احط هارت او افتح الصفحه اللي ممكن اكتب فيها التعليق. وبالطريقه دي كمان وباستخدام لوحه المفاتيح نقدر نكتب على الواتساب او الفيسبوك او غيره من وسائل التواصل الاجتماعي. انا ممكن اكتب دلوقتي شكرا، سبيس شكرا، جيم راب واو زي يا لام الف سبيس جزيلا لام كاف ميم سبيس لكم، وهكذا. من الوسائل التانية المهمة جدا غير الموبايلات، متهيألي اللي كلنا بنعتمد عليها وانت كمان كانت بالنسبة لك حاجة مفيدة جدا، هو اللابتوب. طبعا. انا اللابتوب شخصيا ساعدني جدا وانا بعمل الدكتوراه بتاعتي في انجلترا، لان كل الوثائق كانت بتتبعت لي على PDF او وورد دوكيومنت، بتتبعت لي على الايميل، او انا بعمل لها داونلود من مكتبة الجامعة. وطبعا من خلال اللابتوب والبرامج الناطقة كنا بنقدر نقراها، كمان بنقدر نتصفح على الانترنت ونتحرك على الويب سايت باستخدام الشورت كاتس او يعني العلامات على لوحة المفاتيح اللي بتساعدنا ان احنا نعمل نافيجيشن او نمشي جوه الموقع الالكتروني بالظبط زي اي حد تاني، بس يمكن بطريقه مختلفه. ازاي اللابتوب ممكن يكون مفيد بالنسبه لك في وضعك حاليا كنائب في البرلمان، او قبل كده لما كنت بتشتغل في المجلس القومي للاعاقه او غيره من الاماكن، كنت تستفيد ايه باستخدام اللابتوب؟ في الاصل محامي. عظيم. المحاماه بتحتاج كتابه مذكرات، كتابه طلبات، كتابه يعني تعتمد على كتابه اوراق كتير. ممكن تسمع. فالاوراق دي يعني بدل ما انا اكتبها او املي حد وبعدين اروح اطبعها في مكان تاني بره، انا عندي في البيت اوريدي برينتر وبكتب الحاجه بنسقها وبعدين بطبعها على البرينتر وباخدها اعمل فيها اللي انا عايزه. فبتقدر تنسق على الوورد زيك بالظبط زي اي حد تاني، تقدر توضح اللاي اوت وشكل الصفحه والهوامش والفونت كبير ولا صغير، كل ده الشخص اللي عنده اعاقه بصريه بيقدر يعمله عادي جدا باستخدام الشورت اللي موجوده على الكيبورد وباعتماد تام. طبعا عندنا كتير استخدامات، بس احنا هنحاول نختار منها بعض، زي ان احنا نكتب في فايل وورد مثلا. لو تقدر تورينا. احنا فتحنا برنامج اسمه تكست اديت. التكست اديت ده محرر نصوص يشبه الوورد او النوت باد اللي موجود على اجهزه الويندوز. هنكتب نص صغير باللغه العربيه. اقتراحات البنوك. مايكروس طلب كلمتي جلسة خامس. يوز البنير. Now untitled 3 window. Edit text. Beginning text. ألف لام سي لام ألف ميم مثلا عين لام سي. delete يا كا عليكم و را ح ميم ها ورحمة و delete و ألف لام لام ها الله و با را كا ألف با ها وبركاته. you are currently on a text ألف لام ها ميم دا الحمد لام لام ها لله. كتبنا اهو. عايز اعرف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.
تمام. عظيم جدا. طبعا ده واحد من التطبيقات الكتيره جدا اللي احنا ممكن فيها نستعمل اللابتوب زي او نقرا وورد وبي دي اف بس. وطبعا كمان ممكن نعمل يعني تصفح على شبكه الانترنت. لكن باختصار ازاي اللابتوب ساعدك في منصبك الحالي كنائب في البرلمان المصري؟ هو ساعدني الحقيقه من عده اوجه. الوجه الاولاني ان انا طبعا انت عارف عضو البرلمان بيبقى له اليات رقابيه زي طلب الاحاطه والاستجواب والالات الرقابيه اللي بيمارسها عضو البرلمان. كل الالات الرقابيه دي بتتم من خلال مستندات هو بيكتبها وبيقدمها في المركز. فكل ده انا كل الشغل اللي انا بعمله هنا على المكتب اعمله واطبعه وانسقه واطبعه واقدمه للمجلس عشان المجلس يبت فيه او ما لوحدك بتقدر تنسق الصفحه. انا بشرح للناس ان خلال استخدام الشورت كاتس نقدر ننسق ونوضب الفونت ونكبر السطر ونصغره ونجيب الكلام في نص السطر في اخره او اوله. وكل التطبيقات بنقدر نعملها من خلال الشورت كاتس. انت نورتني النهارده. الله يخليك يا مصطفى. شكرا جزيلا، شرفتني. يمكن زي ما خالد قال لنا وزي ما شفنا النهارده، التكنولوجيا لها دور كبير جدا في ان هي تساعدنا ان احنا نعتمد على نفسنا، نقرا مستندات، نتعرف على الالوان، نشوف الفلوس، نقرا التعليقات، نرد على الايميل، وحاجات كتيره جدا جدا كلها عمرنا ما كنا نقدر نعملها الا من خلال التكنولوجيا. وزي ما قلنا ان الموضوع ده مش بس للاشخاص المكفوفين، لكل الناس. التكنولوجيا مفيده للصم، للناس اللي عندهم اعاقات ذهنيه، للناس اللي عندهم اعاقات حركيه، ولكل الناس، كل المجتمع. ما نقدرش نعيش من غير التكنولوجيا. يا ريت الفيديو النهارده يكون عجبكم، يا ريت يكون اضاف معلومه جديده، يا ريت يكون جاوب على اسئله واستفسارات، يا ريت الناس تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات وتقترح موضوعات جديده، لانه الحقيقه اقتراحاتكم واسئلتكم وتعليقاتكم اللي دايما بتبعتوها لي بتشجعني ان انا اعمل موضوعات جديده وبتلفت نظري دايما لامور يمكن غايبه عني، مش بعرف اعملها غير لما اسمع رايكم. شكرا جزيلا واشوفكم في الفيديو الجاي.